فيهم غير حين الشكلاط كيف قلت لكم هكا كيبغيوه الوليدات، فاحنا كنديروه وكنستعملوه. فانا هنايا غادي نكمل الكمية كاع اللي عندي. وهنايا النتيجة ديال البانكيك ديالي كيف كتشوفوا، هو كيجي من بعد ما زينته من الفوق كيف كتشوفوا الشكل الاول كيف قلت لكم اللي تقدروا ديروه بالعسل. فكيف كتشوفوا التفشفيش راه كيجي مفشفش من الداخل، يعني التزيين راه كيبقى اختياري كيف قلت لكم دائما، يعني ما نحتاجوش نهضروا عليه اكثر. هنايا بالنسبة لهادو اللي درت فيهم الشوكولا، فكيف كتشوفوا راه كيجيو من الداخل هكا، يعني كيف قلت لكم تقدروا تقسموهم، فراه كيجيو مزيانين. كنتمنى تعجبكم الوصفة وتجربوها وينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. بالنسبة لهذه الوصفة ديال اليوم، واي تساؤل فمرحبا والف مرحبا، خليوا لي في التعاليق ديالكم. الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله.